قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع هونغ اللي قالت ليونغ انه بلاش يسافر وبلاش يتراجع عن كلامه، وبتقرر تبوسه هي وبيفرحوا هما الاتنين من اللي حصل ده، وهي لسه مش عارفة تتعود على الوضع اللي بينهم علشان لسه ما عداش فتره كبيره على مقابلتهم. فبيروحوا ياكلوا وبيخليها تاكل كتير وعاوز يفضل باصص ليها علشان هو حابب ده. وفجاه بايك بيرن عليه بس بيرفض يرد اصلا ومش عارف ان يجي السور ولا لا ولا بيعمل كل ده. فبيكونوا في العربيه مرتبكين من بعض وفرحانين كتير، ولما بيوصلها بتشكره على التوصيله وبيعرض عليها ياكلوا اهل عشاء. ولما بتيجي نازله بيمسكها وبيقرب عليها وعاوز يكون معاها، بس هنا بايك بيجي وبيوقفهم على طول. فبيروح يعرفه في انه مش هيرجع تاني. فبيقول ان ام سيون اتصلت بيه وبتعرفه في ان يونغ قدم استقالته من غير ما يعرف، ومش عارف هو ليه عمل كده ولو رجع لامريكا يخرجه من المشكله دي. فبيعرفوا ان هونغ هي مشكلته ومش هيرجع علشانها. وبايك بيكون مصدوم ان يكون له حب كبير ليه اصلا، وبيفكروا باللي حصل بين ابوه وامه وانه كان معاه مش عاوز يعرف هونغ باللي حصل وانه ساب وظيفته، وبيقرر هو اللي يقول لها. وبيروح يغرقه هو قدامه علشان يفضل مراقبه على طول. والحقيقه ان المراقبه دي هو انه يروح ينام. ومن هنا بيروح يتكلم مع جوزيف وبيعرفه انه عمل حاجه مش متوقعه اصلا وازاي يسيب وظيفته بسرعه كده. بس بيقرر ان يونغ يكمل معاه ويفضل لوحده في كوريا، وانه فضل عن طريق الصدفه ومش عارف هيقول ايه لامه علشان هو كده يخسر قدامها. وبيروح يفكر في هونغ اللي بتكون لسه صاحيه وبتروح تعرفه انها نايمه، وبيقرر يرن عليها وبيعرفها في انه يطلع عليه عشان عاوز يشوفها، بس بترفض علشان هي هتنام وتعبانه وعايزاه ينام هو كمان. وبيروح يودعها بس في الحال بيكون مش عاوز يقفل معاها وبيعرفها في انه معجب بيها، وهي بتحب ده وبتفرح جدا وكل ما يقول الكلمه تتكسف، وعلشان كده بتقفل في وشه وبتودعه وتفضل مش مصدقه ده بيحصل لها تاني بعد ما كانت سنجل سنين. فبيعدي اليوم مع يونغ وهو سهران من امبارح، وبايك بيقرر يفضل وياكل ومش عاوز يعمل اي حاجه وحشه في بيته، وعاوز يتصل بونغ عشان تفطر معاهم. وبالفعل بيرن عليها وعاوز انهم يفطروا بس بتكون خرجت بره مع هيجي اصلا. فيونغ بيفضل يشتغل وبيقرر ما ياكلش خالص، في حين ان هيجي بتقرر انهم يروحوا يشتروا حاجات عشان تعجب سون. وبتقرر هيجي انها تلبس زيه وبتروح تهتم بنفسها كتير، وعلشان كده يونغ تبعت ليونغ اللي بيكون بيرن عليها اصلا وعاوز يقابلها، بس بيسمع هيجي انها تفضل معاه طول اليوم وهتشوفه بكره، وده بيزعله علشان هما مع بعض 10 سنين فتسيبها بقى شويه. فانا بيروحوا يفرحوا سوا عند سان غبال اللي مصدوم منهم اصلا علشان هما مزاجهم بقى كده. وبيقرروا يقوم يرقصوا كمان وهو خايف علشان عارفهم لما بيسكروا بيكونوا عاملين ازاي. وفجاه بتخبطه لما بيجيب سيره جون هو ومش عايز هيجي تعرف اي حاجه ولا ان بيل يتكلم اصلا. فيونغ بيكون قاعد مستنيها ومش عارف يلاقي ما رسلتلوش. كل فتره دي هم اصلا بيكونوا بيتصوروا وبيل بيصورهم ومش عارف يتعامل ازاي اصلا. ويونغ شايف انه بعت ليه صور الكلاب مش ليهم هما الاتنين. فبيعدي الوقت مع هونغ اللي بتكون ماسكه بايك وهو سكران وشافته في الشارع مش في وعيه، وعلشان كده جابته. وبيقرر يرن على باي اللي بترفض انه يكلمها علشان هي حبه الاول، وبيفضل يحرج نفسه كتير ومش عارف هي بتتعامل كده ليه. وهونغ بتكلمها ومش عايزاه يكون في الشارع وشايفه ان الصوت ده مش غريب عليها وما تعرفش ان ده صوت رئيستها باي اللي هي مديرة هونغ. ويعني بيفضل بايك حزين عشان هما سابوا بعض من 20 سنه، وبتقرر تدخله وعايزاه يبطل يشرب احسن. بس بايك بيفضل يتكلم عن الحب الاول وبيعرفهم في ان هونغ لسه طالعه من حبها الاول لجون، وبيفضل يقول حاجات كتير عن يونغ وانها حبيته عشان وسيم. ولما بيزهق بيقرر يرميها على طول وبياخدها وبيمشي علشان هما ما شافوش بعض من كتير. ومن هنا بتروح تشوف شعرها وبيقرر يروح ويتغزل فيها اصلا، وباك بيفضل يبكي وهو سكران. فبيعدي اليوم مع هونغ اللي بتروح تختار تلبس ايه عشان تعجب يونغ اللي بيكون بيحضر يلبس قوي كمان، في حين ان هيجي بتروح تلبس وبتحضر عشان تعجب سون بما انهم رايحين للتزحلق على الجليد. وبتروح توري الطقم الخاص بيها لكيم اللي بيكون مش هيمشي مع سون، وبيعرفه انه تعبان وشايف انه بيجي عليه على طول وبيكون عاوزه كده علشان يبقى هو اللي يحل محله في المدرسه دي، خصوصا ان سون يعتبر كابن ليه وبيحبه كتير بس ملوش في الستات خالص، وبيخطط ازاي يقربه من اختها. وعلشان كده بتقول له ان هي وسون بقوا مقربين من بعض جدا، وده اللي بيضحك كيم عليها كتير وشايفه في انها غيرانه، وعلشان كده بتوقفه ومش عارفه اللي فيها وبتتضايق وبتمشي على طول. فيونغ بيخرج وبيروح جري لهونغ عشان يشوفها، وهي كمان بتستعد انها تروح له اصلا وبيتقابلوا سوا. بس فجاه بيلاقوا جي موجوده وبتقرر تروح معاهم رغم ان يونغ كان عاوز يكون لوحدها، وبيروح يختار هياكلوا ايه وبيكون مش حابب وجود هيجي معاهم. بس ده شانسون تعبان واللي هي بتراسله بس بيفوق وبيروح يرتب بيته كده. فانا بياخد الطعام وهو ماسك ايدها قدام هيجي وبيعرفه انهم بقى
او كده بفضلها، وبتكون مستنيه ان سون يرد عليها، واللي هنا بيشوف الفون وبيشوف رسالتها علشان هي بتطمن عليه وكانت قلقانه، واول ما بيكون هيرد عليها مش عارف يكتب ايه وبيطمنها عليه، بس في شخص بيجري على طول وسط ما هي بتحكي على اللي حصل مع ابوها ومش عارف هو بيفكر في ايه. وبيقرر يونغ ان يتفق مع هونغ وعاوزين يمشوا جي، وبتعرض عليه انهم يزوروه في بيته، بس بتكون مش حابه تروح له بملابسها دي اصلا، وعلشان كده بيروحوا وبتروح تختار مكان يشتري ليه طعام، واللي بتقرر تروح ليه بالفعل وهي مبسوطه اصلا وشايفين في انها جميله، بس بيفكرها في انها كانت بتتكسف من ايام الدراسه، اما حاليا بقت اجمل بكتير. فيونغ بيقرر يمشوا بعيد عن هنا، فهنا سون بيكون مع عمه وعايزاه يرتبط بقى وكده، وبيقرر يروح ويجيب تاكسي ليها، بس فجاه هي بتتقابل معاه وبتشوف امه اللي بتحبها جدا وبتعرفوا على بعض على طول، وبتفضل تسال فيها عن حاجات شخصيه وفرحانه، وبتفضل تتكلم معاه عن اللي بيحصل بعد الجواز علشان عيلتهم بيخلفوا كتير اصلا. ومن هنا بيقرر سون ان يمشوا امه على طول بعد ما فضحت كل حاجه، وبتعرض على جي انهم يكونوا هناك، وعلشان كده سون بيقول في انها تبطل عشان ما لهمش علاقه ببعض، وده بيزعلها كتير وبتمشي، فبيتاسف ليها وبيجي ماشي بتزعل كتير وبتندم انها جت ليه بما ان ملهاش علاقه بيه اصلا، وبتمشي وهي حزينه جدا وبتكون زعلانه عشان جابت له وكانت بتهتم بيه ولبست الحذاء ده عشان يشوفه. فبنروح لجون اللي بيكون في بيت كيم وبيشوف صورته مع يونغ وقت ما كان فرحان، بس بيجي عشان يشربوا سوا، وبيفضل عاوز يعمل محاضره طلابه، بس بيتكلم عن ان الكل كان قلقان لما كان مشي زمان وعاوز يسيب يونغ في حالها علشان هو اذاها قبل كده، وانه ماشي وما كانش مبرر خالص عشان يونغ مش زيه خالص وبيجرحه. فهي بتكون مع يونغ بتبص له كتير وبتقرر تساله عن ايه اللي بيعجبه فيها، وعلشان كده بيضحك كتير وده على غير عادته، وبيروح ياخدها المكان اللوحات ده وبيعرفها في ان كل مره كانت بتنادي عليه كان قلبه بيدق بسرعه، ويعرف وقتها في انه معجب بيها وبيحبها من زمان ومش عارف ايه اللي بيحبوا فيها، وبيركزوا ببعض، وقت ما يبوسها بيقفل على بايك وبيرن على هونغ وبيعرفوا ان حصل مصيبه، وبالفعل بيروح هونغ على طول، وبتقرر تبقى تشوفه كل يوم اصلا، وبتدخل هي فرحانه كتير وبتشوف الكتب دي وبتجيب صندوق خاص بيها بذكرياتها، وبتكون معاها اسمها واسم يونغ من زمان وبتحبه فعلا وقت ما كان نام على كتفها. فبيروح لسيون وبتكون معارضه قرار استقالته، وعلشان كده بيعرفها في انه بعد كده هياخد قراراته بنفسه سواء كانت صح او غلط اصلا، وعلشان كده بتقرر انها تتناقش معاه بعدين. فبنروح لجي اللي صاحبتها شايفه تغيير شعرها، بس سون بيجي وبيلاقي حذائه وبتشكره على ده وبيروح يجري كتير، فهنا هونغ بتشوف ان يونغ مرجعش وبيرن عليها وبيقرروا يشوفوا بعد العمل اصلا، بس بيخلص وبيروح مع عمه اللي بتشوف هونغ وبتركز فيها وبتقول انها تكره سول عشان عالم صغير، وهي بتبدا تفكر في يونغ كتير، فسون بيكون هيروح لجي علشان يتاسف ليها وبيوقفها، بس بدل ما يصلح الدنيا بيبوظ الدنيا كلها ومش بيعرف يتكلم ولا يعبر عن اللي جواه. فيونغ بتروح لجون وهي متضايقه وبيكون مبسوط بوجودها وبيقول عن كل اللي عاوز يقوله ليها وبيخبي ادويته النفسيه. فبنروح لبايك اللي بينبه موظفينه وهو متوتر من وصول سيون اصلا، فيونغ بتدي لجون النص اللي كتبته وبتعرفوا انها تنسحب من المشروع، في حين ان سيون بتقرر تشتغل هنا وبتصدم الكل، وبتعرف يونغ انها مش هترجع وحيده، في حين ان جون بيبكي وبتاثر وعايزه تمشي بس بيقع وبيكون عايزه تقبله من تاني وبيتصدموا، وكمان يونغ بيتصدم اصلا من امه واللي كانت شايفته من زمان وانه كان مبسوط بيها بس هي مشيته مخصوص، وبتروح لها وبتعرفها في ان ابنها بيحب البنات الجميله وبتحرجها وبتمشي، ومش عارفين يعملوا ايه هما الاثنين، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى يعملوا ايه سوا؟ ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.